فده برضه سلوكيات لازم تغير فينا احنا. ما هو ده ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم، وده اللي عايزك تقوله يا شيخ. ما هو ده الاسراف اللي في المعصيه اللي حصل. احنا وصلنا بالاسراف في المعصيه لدرجه ان الانسان اصبح المعصيه عنده، اصبح الحق عنده باطل والباطل حق. الآية اتقلبت والحكاية اتعكست. ما هو ده بقى دورنا نوضح يا أشرف. أهم من إحنا نقول مين يمشي ومين يقعد، إن إحنا نغير سلوكياتنا كمان. ما هو إحنا في حاجتين مرتبطين ببعض، حاجات مرتبطة ببعضها. أنت هتتكلم في الواقع، هنتكلم في الواقع ونتكلم في الأحداث الجارية، يبقى لابد أن نحق الحق ونقول الكلام اتجاه قولا واحدا. يبقى لو انا هقول كاشرف يبقى انا هقول لا، انا بتكلم في السلوكيات اللي احنا بنتكلم عليها دي. انا بقول لحضرتك هنتكلم في السلوكيات، اذا احنا مالناش علاقه بقى بالجانب. ما خلاص احنا ردينا الناس بترد على بعضها يا شيخ اشرف. تمام. انا وظيفتي انا اخد كل الناس، يعني استوعب كل الناس. تمام. لكن حينما احنا بنتكلم على الحاجات اللي ما عليهاش خلاف بقى، اللي هي السلوكيات المعيبه دي اللي فينا احنا كشعب، او فينا احنا كمواطنين، وفينا احنا كمسلمين وغير مسلمين. فهمتني اقصد اقول ايه؟ تمام. هو ده دور الدين، المعامله بقى ان هو يغيرها. ما اعتقدش ان حد هيخالفني لما يعني من بتوع التحرير او بتوع الدوله لو قلنا، او اللي بيقولوا يعني الناس ترجع، انه لو قلنا على السلوكيات المعيبه اللي انا قلتها، الظلم مثلا، كل دي مفاسد. وبعدين عايز تقول لي ان هيحصل تغيير دستوري وتغيير في مستقبل هذا البلد وتغيير حكومي وي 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 واحنا برضو لسه فينا السلوكيات دي بقى شويه كمان وهنرجع لألعن مما كنا. ولا هو احنا ما هو الآن نحن نتجه إلى نحو العصيان المدني في كل الأماكن وفي كل الأحيان. يعني إذا استمر الوضع على ما هو عليه دون وصول إلى حل يرضي كل الأطراف والناس كلها تحل وتطلع من الموقف، هنوصل لعصيان مدني. كل واحد بقى المدير بتاعه مش عاجبه هيطلع يعمل مظاهرة ويعمل يعني عايز تقول كل ما بقت كده سهلة كده هنشكك في بعض. وبعدين نتخوف من أمر تاني، إن احنا نتعود على هذا الوضع، فيتعود الجالسين في ميدان التحرير على هذا الوضع، وينقلب هذا الأمر بدلا من إيجابي إلى سلبي. ان هو نفسه يبقى الموضوع نفسه سلبي، ويفضل هو متعود على كده، والحكومه تفضل متعوده على كده، والشعب يفضل متعود على كده، ويبقى كل واحد متعود على الوضع الحالي. نحن نريد ان نحرك هذه الايجابيه تحركا سريعا. يعني اذا كان في ايجابيه في مساله نريد ان نحرك هذه الايجابيه، ونريد ان نقبل يعني ما يمكن القبول عليه. هو ده اللي يعني اللي انا عايز اقوله في الحلقه اللي ضاعت كلها في الاتصالات وفي الحوارات. لا بس انا فرحان بالاتصالات وفرحان باللي قال انتوا ليه ما بتسمعوش غير راي واحد عشان ارد. طب ما هو قال، ما انا برضو مش عامل عامله لازم ارد. نعم اتفضل. فخلينا نقول ان احنا عندنا حاجات بتؤدي بالمجتمع. انا امبارح واحده برضو سيده فاضله كلمتني، ليه ما البرنامج ما يتسعش لكل الناس، ما بقاش المسلمون يتساءلون؟ وجهه نظر، ليه ما بقاش في برنامج المصريين كلهم، يبقى مصراوي ولا المصريون قلت لها حاضر وعلى عيني وفكره. يعني لازم ناخد اراء كل الناس شيخ اشرف وما نزعلش، ولازم يبقى عندنا هذه السعه في الصدر. يعني لا احنا مش زعلانين حاجه، اللي عايز يقول رايه يقوله، اللي عايز يبدي. بس هي المشكله كلها او الموقف كله في ان احيانا يدخل اليك واحد في اتصال فيتهم الحاضر باتهام. هو ده اللي بقوله غلط، ما نخونش بعض وما نناقضش وما نزيدش. كان ينبغي ان يقول الشيخ كذا او كان ينبغي. لا صح. لا هو ما يقصدش، لابد لا ما تاخدش على خاطرك. انا فهمت دلوقتي. لابد ان الانسان يكون مؤدب في الحياه. لك كل الاحترام وكل التقدير. لكن الشيخ مش عشان جه في شاشه قد تكون تنحاز الى جهه دون الأخرى، فمعنى ذلك أن الشيخ هيقول كلام اللي هو نحن الشيخ أشرف الفيل لا أحد يملي عليه كلاما يقوله، هذا بلا كلام جدال واضح بلا جدال. وكلام جاد. لكن أنا بس كل حكاية أن أحيانا يكون لي وجهة نظر شخصية. طب أنت زعلان ليه ما فيش شيوخ راحوا التحرير ومثلا الناس فهموهم وفي لا يعني عايز أقول لحضرتك هي وجهات نظر. أنا هو كل نداء اللي بنقول للناس إيه؟ نستوعب بعض ونسمع بعض ونتفهم بعض وما ناخدش العاطل بالباطل، وما يتقالش كلمه فانت ما تسمعش غير الكلمه دي وتنسى كل الكلام اللي اتقال. وبعدين هقول لكم على حاجه احلى واحلى، كل واحد ليه سي في كده، يعني معروف مين اللي كان بيطبل فتره من الفترات فتعرفوا اللي تاريخه سي فيه كله بيقول كده، او مين اللي هو بيبقى طول عمره بيحترم الناس وبيحترم نفسه وبيحترم الكلمه اللي بيقولها. فيعني سهل انك تقدر تاخد موقف. يعني معانا مين عبده؟ استاذ عبده، انا اسف انا جبت منين عبده؟ استاذه دعاء. ايوه اهلا وسهلا. اهلا بيك. ممكن اسال سؤال بعد اذنك؟ اموري يا فندم. هي المشاركه في البورصه حرام ولا مش حرام؟ برضو طيب ممكن نأجل السؤال ده. الشيخ اشرف بيرجعه يكون معنا الدكتور سعد هلالي استاذ الفقه عشان افصل لك الموضوع كله. ايه رايك؟ طيب. حاضر ماشي اوكي. طب بس انا عايزه اعرف يعني هو لو بنيه ان انا مش يعني كأن بدل ما احط فلوس في البنك احطهم فيها مش مضاربه ولا حاجه. حاضر. شكرا. اشكرك يا فندم كتر خيرك. لازم تجاوب برضه ولو بالنسبه. انا عندي في المعاملات الاسلاميه المضاربه والمشاركه. فهذا اللون من المضاربه في ظل قوانين ليست منضبطه لا يجوز شرعا.
هذا ليه؟ لأن القانون إيه؟ قانون للأقوى. أنا عندي فلوس كتير أحطها في البورصة، أرفع السعر وقت ما أنا عاوز وأموته وقت ما أنا عاوز. فلما بيحصل هذا الكلام يحدث إضرار بالآخرين، وبناء عليه فهذا لا يجوز. خلاص كده. انما مش عايزين نقعد نهرب من حته ونخش في حته، يعني ما اجي بقولش انا مش عايز احط فلوس في البنك اروح احطها في البورصه عشان اعمل مضاربه. طيب مش انت اعمل مضاربه، هل هذه المضاربه مضاربه حقيقيه ولا مضاربه مزيفه؟ البورصه اعتقد امتى تكون حقيقيه وامتى تكون مزيفه؟ ده قواعد اللي هي قواعد التجاره. قواعد التجاره لا يعني انت تقول عليها مزيفه، يعني انت ليه بتقول لما يكون انا فلان حاطط فلوس في هذا، مثلا شاري 60% او 51% من قيمه الاسهم، فلما اكون شاري 51% من قيمه الاسهم يبقى انا ليا الحق ان انا ممكن اموت السهم، وممكن ليا الحق ان انا ارفع كبار المساهمين. فكبار المساهمين يتلاعبون. الفساد اللي حاصل اللي احنا بنتكلم فيه وقلنا، والناس اللي خدت مليارات واللي كسب كل شهر ملايين واللي عمل الكلام ده كله، ده جاء منين؟ جاء من هذه الالاعيب القذره اللي هم بيتخذوها. فانا عايز اقول ان لو كان في حد لكن لو في قانون ثابت يحكم ويحمي كل هؤلاء المساهمين والمضاربين فلا بأس في هذا، ما لم تكن لها صورة من صور القمار. ودي نوع تاني. أنا عشان كده كنت عايز أستاذنا الدكتور سعد الدين الهلالي هو يفصل مسألة البورصة، حطها له كسؤال وهو يفصل لكم بقى المسألة، إن هو طبعا راجل. احنا بنحاول نكلمه حتى على الاتصال دلوقتي. طيب تمام. بس هو تليفونه مشغول. دكتور سعد يا ريت يكون سمعنا. لكن انا عايز اقول حاجه. افرض حتى ان في ممارسات خاطئه من حد، يعني هم بيعملوا اشاعات مثلا او واخدين اسهم باكبر فليهم السيطره، ده وارد. الناس بحكم مالياتها وحكم قدراتها وكده. لكن انا بتكلم لو انا يعني مساهم صغير، يعني زي اللي بيكلمونا عادي. ما هو انا بحميه. لا انا يعني انا بحمي المساهم الصغير دلوقتي. انت بتحميه، لكن بتكلم شرعا مش حرام ان انا اساهم. حرام لانه عرف ان في ضرر واقع عليه. هو عارف ان في ضرر واقع عليه، ده ثابت 100% من الناحيه دي. بس من الناحيه دي في ضرر واقع لكن عليه. مش من ناحيه ان هي لو هي بالظبط، لان النص عندي بيقول لا ضرر ولا ضرار. لا ضرر ولا ضرار. وبعدين قواعد البورصه كمان الاموال اللي داخله منين؟ اتجاهاتها ايه؟ اموال ايه؟ هل فيها اموال بتاعه حاجات مثلا محرمه؟ هل زي ايه؟ ما تقول يا شيخ. اموال خمور. وناقص حاجه ما اتقالتش. لا مش قصدي. لا يعني هل هناك في اموال من الخمور مثلا؟ اموال واحد تاجر خمر راح حاطط في البورصه هذه ولا مش حاطط؟ واحد ماله ربوي حاطط فيها ولا مش حاطط؟ واحد ماله كذا. دي قصه كده كبيره. هل الكباريهات والحاجات والكلام دي كل الناس دي بتضرب في البورصه ولا ما بتضربش؟ حاطه فلوسها ولا مش حاطه؟ وانا مالي باللي بيضربوا بورصه؟ لا مش وانا مالي. ما انا بساهم في شركه معينه. نوع من انواع المشاركه. نوع من انواع المشاركه على الاثم والعدوان، وربنا قال ولا تعاونوا على الاثم والعدوان، لان هذا تعاون. وبعدين هذا اختلاط مال حرام موثوق منه تمام 100%. ماء الخمر، المال الذي يتاتى من مكسب الخمر ومن ارباح الخمر ماله محرم. لو الكلام ده لو في شركه اللي هي بتتاجر في الخمر مثلا مساهمه فيه. مساهمه فيه. دي واضحه. يعني انا ما اروحش اساهم في شركه معروف انها مثلا بتتاجر في حاجه حرام. احنا لما بنروح نتعامل لازم يكون عندنا داتا كامله عن الموضوع. انا البورصه دي شغلتها ايه؟ مين اللي ماسكها؟ في ايه الموضوع؟ ايه القوانين اللي بتاعتها؟ ايه الضوابط؟ مش عارف ايه الضوابط، مش مشترك فيها. يعني انا مش بضارب عشان انا ما عنديش ملايين كتير. يعني هم الملايين اللي عندي كلها من غير صفار. يعني الواحد بس من غير الصفار. الصفار كلها احنا حاسفينها يعني لان مالهاش قيمه. لكن عندك ملايين عند ربنا ان شاء الله. الحمد لله. فدي مساله فيما يخص هذه المجال. وانا عايز اقول لك ان لما يكون الفقيه المتخصص في المساله بيتكلم فيها هيقعد بقى يفصل الناس ويقول وجهه نظر عشان ما يبقاش فيه اقوال متعارضه، لان انا عندي الامر لا يجوز. فانا مش عايز اقفل عليهم الباب. انا عمال اقول لا عشان مش عايز نقفل على حد الباب، لان هناك اقوال اخرى وهناك التعدديه بقى بتنفع. ما هي دي بقى التعدديه اللي بينادي